حدايا واحد ال fille هنايا، عرفتي بغاتني نعوم معاها هنا في la plage. Bah oui, bah oui mademoiselle، انا très beau gosse. هيا نيت واحد ال fille حدايا، عرفتي شافتني، شفت العما في الظلمه، بغاتني وقيلا نعوم معاها هنا في البلاج. شافت الفصاله ديالي. او عرفتي واحد الجو شحال زوين، غزيول فنيون والله العظيم. عرفتي بغاتني، حماقت عليا والله العظيم، بغاتني نعوم معاها عويمه. Mais dommage, dommage، انا ما جبتش le slip ديالي. نعم مادموزيل. Oui، وقفت عليا دابا، بغاتني نشوف، وقيلا بغاتني نعوم معاها. واش انت مريض ولا مالك؟ نعم. واش مادموزيل. انت مريض؟ انا ما نفهمش العربية مزيان انا. خويا، واش انت كيفاش دريه حدايا البحر؟ Oui، وقفات عليا، بغاتني نعوم معاها انا في la plage parce que الفصاله ديالي زوينه. واش انت مريض ولا مالك؟ لا ما اختي، تهضري معايا انا. كنهضر معاك. انا تهضري معايا. واه كنهضر معاك. Mais انا ما نعرفكش مزيان انا. ولاش كتقول دريه حدايا العوم؟ لا. الشمنيت. Oui، او عرفتي واحد الجو غزيول هنايا، la plage فنيون. في راسك، واش انت مريض؟ نعم اختي، تهضري انت معايا انا. مريض؟ انا تهضري معايا. واه كنهضر معاك. سمحي لي، انا je suis en couple، انايا ما نقدرش نعوم واش معاك انا. كتقول بنت واقفة حدايا؟ بغاتني. Oh là là, oh là là, oh là là، ال plage هنايا بارد، انا والله تا بارد، اوف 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 اوف، البروديه، والله تا البروديه بالله. عرفتي بغاتني، حماقت عليا هاد ال fille هادي، قالت لي عافاكي ما عوم معايا، عندك الفصاله زوينه. نعم، انا تهضري معايا. نهضر معاك حيت انا ما شفتش فيك اصلا، كتقول دريه حدايا دخل معايا، شفت مريض؟ فين ندخل معاك؟ انا ما نقدرش ندخل معاك parce que انا بارد. شي وحده هنا. Oui، قالت لي بغاتني نعوم معاها، هي بوحدها مسكينه هنايا، ما لقاتش اللي يونسها، ما لقاتش اللي يعوم معاها عويمه. Quoi؟ تهضري معايا انا ما نعرفكش انا مزيان انا يا ما سمحي لي، انا je suis انا en couple. Quoi؟ ما نمشيو؟ Non، سمحي لي، ما نقدرش نمشي معاك، ندخل معاك انا ما نعرفش نعوم مزيان. المرض، واش مريض ولا مالك؟ كيفاش انا كيفاش مريض؟ تدخلي معايا؟ انا راني وهادشي ما هذا؟ انا سمحي لي، انا ماشي مريض. وانا انا غنضربك انا الا كنت مريض. ضربيني هنا في البحر؟ اوف لا لا، او لا لا، قالت لي بغات تدخل معايا هنايا وتضربني في البحر. ما قدرتش انا نعوم، انا ما نقدرش نعوم انايا والله العظيم. انا قلت لها سمحي لي، قلت لها انا très beau gosse وكاع فينا كيحماقوا. انا اختي سمحي لي، عندي والله اخويا لا ما انا عندي مشكل، انا كاع اللي في هنايا يحماقوا عليا وكيقولوا لي كتعرف تعوم مزيان، mais انا قلت لهم non، انا تنقول لهم كلشي non والله العظيم، انا نقول لهم non. اسمحي لي اختي، انا ما très انا en couple، انا ولا لا en ما couple. تجبدنيش اخويا حيت ما كاينه حتى شي بنت هنا من Quoi؟ غيري. Oui، قالت لي ما كاينش انا شي بنت من غيري، خاصك تعوم معايا. قلت لها non، سمحي لي، والله الا قلت لها سمحي لي. مع واش مريض ولا مالك؟ وانا نهضر انا. Quoi؟ تقول لي انا ما تهدرش؟ علاش ما نهدرش انا؟ واش مريض؟ Quoi؟ كيفاش مريض انا؟ انا قلت لك سمحي لي، انا ما نعرفش نعوم انا معاك، انا واش نعرف انا نعوم كتعوم معايا؟ انا parce que انا ما نقدرش نعوم مع واش les filles انا انايا. كتعوم معايا؟ Quoi؟ واش انا Oui، قالت لي عوم معايا، mais قلت لها سمحي لي، dommage، قلت لها انا ما جبتش معايا le slip، le short ما عنديش، انا ما جبتوش معايا. انا جيت نشم غير الهواء، انا جيت نشم الهواء هنا في انا المغرب. بغيت نعوم معاك، انا راه اخويا. وقالت لي بغات تعوم معايا، ما عرفتش انا، واقيلا لصقات فيا بغاتني. سمحي لي، انا ما نقدرش نعطيك ال numéro التليفون. راه هذا غنتقب لك عين كبيرة من فراسك شادي. علاش تخبي لي عيني؟ واش مريض؟ كيفاش انا سير مريض؟ اخويا في حالك. علاش انا تعوم معايا انا ما بغيتش تعومي معايا انا. ما كنعرفكش، ما بغاش نعوم معاكم اصلا ما ماشي قلتي لي وانت ماشي باغا. اصلا لا علاقة كلك. Mais شوفي، شوفي انا في شوف السالة ديالي. بحال شي شوف. بطه اخويا. انا قال oui، قالت لي كدا عندك فساله زوينه، mais قلت لها سمحي لي. شي بطه. Quoi؟ بحال شي بطه. بطه؟ واه. Oui، انا نعرف نعوم عومة البطه. يلا دخل عوم. Mais انا ما نقدرش نعوم معاك انا عومة ما البطه. تعومش معايا، ادخل انت تعوم. انا نعرف نعوم عومة الاوزه. يلا دير عومه الاوزه. Oui، mais قلت لها non، قلت لها سمحي لي، انا ما نقدرش نعوم معاك هاد العومه هادي، سمحي لي، سمحي لي. عصرتك اختي عشان نضحك معاك. شمنيتك اخويا. Prank، نصور prank اش حنا وداكشي ديال Prank. الفيسبوك. مع الصباح جيت من هو كنلقى prank. راهو اختي الدري فين شاد الفيديو، راهو طلعنا معاه شوية عشان نديرو فيديوهات prank اش في فيسبوك، ماشي عشان نضحكوا شوية معاك. سمحي لنا لا بزاف. يا خويا. هاني ممكن دوزي معانا اختي، ما نبينش لك وجهك لا. اختي. عادي، ماشي مشكل. وسمحي لي مع هاد الصباح هذا.